وين حظوك يا سلطان الطرب التوانسة tu dois بالضبط avoir برافو الله confiance عليك. en toi et en tes fans tunisiens. ايوه ميرسي وربي يخليكم وكبير عليا اسم سلطان الطرب او اللقب ويا ربي ربي يخليكم لي التوانسة الكل وان شاء الله يا ربي شرفتكم تونس الكل بشمال الجنوب وفوق للوطن تحية تونس من بدري حتى قاعد وتحية تونس حطي قاع من بدري يا الخوي وتحية تحية كاريوكا يو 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 سوري يا جماعة والله أنا النهاردة مش عارف إيه اللي بيحصل الدوار اللي أنا فيها دي حلوة دي حلوة اسمع شكرا Shukri, I can't imagine you in the prime without Miral. I loved you both together. Please say my name. Mer. I guess, I hope that's your name. Mer, thank you so much for your message. أنا عن نفسي والله أنا كنت بفكر فيها امبارح يعني أنا من 10 برايمات كنت حتى اللي ما كنتش بغني مع مرار في 8 برايمات طلعت معها على المسرح ف يعني كتير زعلان بس في نفس الوقت يعني انا متاكد هي اكيد بتشتغل دلوقتي على طول واكيد ربنا هيوفقها ان شاء الله وهي هتبدا هتعمل شيء فاتوقع ان انتوا تشوفوها قريب على التلفزيون واكيد بقى نتكلم مع بعض وان شاء الله احنا بعد كده اكيد انا وعدتها ووعدت نفسي برضو ان احنا ان شاء الله هنطلع على مسرح تاني مع بعض في يوم من الايام وانا عندي وعدي ده وليكوا ليها اكيد وبس تحيه بس ترجمة كتير تحيه كده ميرال العزوز وبرضه كل الباسل وريان ورانيا ومهدي وهيثم والين وسلوى وجاك بجد وحشتونا كلكم اهو اهو يا بدري تيرك تحط فيهم انا اسف يا بدري دي رحمه يلا يا رحمه رولي My heart announces that he is falling in love in a girl with black eyes.